نعطيو الكلمة للسيد الكاتب العام ديال الفيدرالية الوداديه الحسنيه المتطوعه مسيره فتح الخضراء ديال المغرب واوروبا. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بمناسبة حنا تنعيشو تخليد ذكرى لعيد الشباب المجيد وذكرى ثورة الملك هشام، بمناسبة حفل افتتاح مكتب الودادية الحسنية المتطوعة مسيرة فتح الخضراء بمدينة أزرو إقليم إفران، اليوم نحتفل جميعا لنعيش لحظات ممتعة وصار تخليدا لهاتين المناسبتين العظيمتين. كما أننا نغتنم هذه الفرصة لنشكر كل السيدات والسادة الكرام الحاضرين معنا في هذا الحفل، منهم شخصيات وأساتذة أكاديميين وجامعيين، وكذا رجال السلطة المحلية وفاعلين جمعويين من المجتمع المدني. وتنفيذا للمبادئ السامية التي خطاها وأسسها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وإياده، خصوصا منها سياسة القرب والحوار والديمقراطية الحقة وصيانة الحقوق. ومن هذا المنطلق قامت فيدرالية الودادية الحسنية متطوع مسيرة فتح الخضراء بالمغرب وأوروبا بعدة أنشطة مختلفة وأعمال اجتماعية تربوية وثقافية وفنية، كما أنها لعبت دورا هاما وفعالا في مجال ترسيخ روح المواطنة المستدامة ومواكبة كل القضايا الوطنية التاريخية والآنية كالتعريف بالحكم الذاتي والجهوية الموسعة التي نادى بها صاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس نصره الله وإياده. وجاء التنصيص عليها دستوريا في الدستور الجديد بما فيها قضية وحدتنا الترابية، وكذا تقريب الناشئة من المناسبات الوطنية تاريخيا ومعنويا عبر الاحتفال الجماعي بعيد الاستقلال والمسيرة الخضراء وعيد الشباب المجيد وثورة الملك والشعب. ومن هنا أننا عهدنا أنفسنا بأن نعمل بكل جدية وبكل إخلاص وبكل إرادة صادقة وبعزيمة قوية حتى يتحقق لنا كل ما نصبو إليه من تقدم وازدهار لصالح العام، تحت القيادة المولوية الشريفة لأمير المؤمنين حامي حمى الملة والدين الملك محمد السادس نصره الله. شعارنا الخالد الله الوطن الملك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. حسان اليوسفي السيد الرئيس غادي ياخذ الكلمة. في الوقت ما غياخذش الكلمة، دابا غياخذ الكلمة، نعطيو له الكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. تشكر الرئيس الودادي الحسنية بأزرو عماد إفران والناس اللي سهروا في هذا العمل الجيد. وقبل ما نزكي الرؤساء ديال الفروع الودادية خصهم قبل ما نزكي هاد الفروع ديال الودادية خصهم يعرفوا القسم ديالنا والشعار ديالنا هو الله والوطن والملك. حنا ماشي سياسيين، حنا ما تنديروش السياسة، لا عندنا القسم. حنا بغينا نعاونوا الناس اللي ما عندهمش. كاين الناس الفلاحة، الناس اللي باقيين دايرين الميكات فوق الديور ديالهم، الناس اللي ما بقاش كيفاش يعيشوا. الودادية الحسنية والفروع ديالها خاصها تسهر على هذا الشيء. حنا غادي نعاونوهم ونساعدوهم، والناس من اوروبا داخل وخارج المغرب. حنا ما عندناش هنايا اي سياسي ما نتعاملوش معاه، لا بغى يعاوننا مرحبا به. حنا ما تنديروش السياسة. وثانيا الفيدرالية الحسنيه عندها ظهير شريف، ماشي جات ودات هكاك الوداديه الحسنيه. وثانيا اللي تيقيس هذا الذهب الشريف لا اله الا الله، حسبي الله ونعم الوكيل. حنايا مجرد تنقول هاد الناس اللي خدوا غادي ياخذوا هاد البادرة هادي يعاونوا الناس ديال ازرو النواحي ديالها ويساعدوهم ماديا ومعنويا، يساعدوهم في اي عمل. كاين الناس اللي ما عندوش باش يديروا يحلوا البير ديالهم، يعاونوهم ويساعدوهم، والفيدرالي كاينه هنا تتسهر مع هذا العمل ديالهم. الله يجازيكم بخير. كاين النساء الارملات مطلقات، كاين الابناء اللي مشردين، ما نخليش ولادنا يتلعبوا عليهم الكفار بالله. وهذا هو تنطلب من الناس اللي غنزكيهم على الفروع، راه هادي تنشرفهم باش غنشرفهم بهاد الرسالة اللي تتشرفهم باش يقوموا بالواجب ديالهم، وما خصو يكونوا على المستوى ديالها باش يعاونوا الابناء ديال هاد المنطقة. وقبل ما نعيط على الناس اللي غنزكيهم، عندي ميدالية تشرف رئيس الوداديه، عندي جوج ميداليات غنعطيهم ديال الفيدرالية الملكيين والرئيس ديال الازرو وميس موطو. العيط على الرئيس وعلى ميس موطو يجيو عندي العرض. ميس موطو ولا اللي كينوب عليها؟ لا رجله. شوفوا ان عفاكم عبدو لرشح السيد رئيس الودادية الحسنية بإقليم أزرو ب la médaille fédérale. هاي ميس موطو، هاي جات السيدة ميس موطو، كنشكروها على المشاركة ديالها وتحمل العناء هي والأخوات ديالها والناس اللي معاها فبشخصهم وكتمثلهم، كنسلموا لها أيضا ميدالية ديال الفيدرالية. لا تسأل لا يلا. شكرا. المنسقة من مكنسة تافيلالت غتعطي للشيخ ماء العينين الفاضل هذا الوسام ديالو. يحصل لي الشرف. دابا عطيني باش نزكيو الناس، انت اللي عندك. غادي نمروا للتزكيات. السيد حسان اليوسفي رئيس فرع الودادية الحسنية لمتطوعي مسيرة فتح الخضراء بجماعة تيغريغا قيادات إركلاون إقليم إفران، فليتفضل مشكورا. حنا الهدف من هذا فتح الفروع هو التخفيف على الودادية الأم باش هما يقوموا في القيادة ديالهم في الجماعة ديالهم، وضروري بالتنسيق مع الفيدرالية. غادي نعطي الكلمة للسي حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكر كل واحد موجود معنا هنايا، وكنشكر الرئيسة ديالنا اللي المنسقه ديالنا اللي قامت بهذا الواجب هذا، وشكرا. صافي. السيد عبد العزيز الرحيوي رئيس فرع الودادية الحسنية لمتطوعي مسيرة فتح الخضراء بمدينة إفران، فليتفضل مشكورا السي الرحيوي. حباب السي الرحيوي، كنعرفوا الإخوان وانت أول مرة نتلاقى بهم. صافي باش نقدم لك التزكية هذه، باش نقول لك ديرها en face باش تاخذ طارق طارق والله العافية هذه هنا. لا الشكر. كنت جبتها شي تمشي عندك ليه غدا. السيد حسن البوراقي رئيس فرع الودادية الحسنية لمتطوعي مسيرة فتح الخضراء بجماعة بن صميم إقليم إفران. الفيدرالية كتزكي الفروع، ورؤساء الفروع في القانون عندنا هما اللي كيتشكلوا المكتب ديالهم بحريتهم. نعطي الكلمة؟ كلمة للسيد رئيس. اللي مغدد بعض كنشكر الضيوف الكرام اللي جاوا من بعيد ومن قريب. وكنطلب منهم انني غادي نتكلم مع الناس ديالي بالامازيغيه. لم ترحبي قبيل نزداني زي التسعيع هذا خعاون ان شاء الله هذه يدري الحفلة بخير وعلى خير. هاد الشهر خالتو بزاف شي قال هاد الشهر خلواش وناخذ منين يد واس حماد دافيني نباو النخايا المستوى. التواعد خميد من ولا تواعد جماعة التصميم بانه ان يوكل مجهود مقران انسعاون زي جياب النخ انسعاون سلوق النخ حمال حشناك خصنا ان شاء الله التلاتين موجود. التواعد خدغي زكوان سوادي جا غوري الشهود بان الشاطو نقل النيم راه بزاف بانه المشكل صغير ان شاء الله. وراه الرئيس معايا كيوعدني في القريب العاجل ان شاء الله. انا وانتيني خاصو سامحه مشي خصاشا خدم شرط ودي مشى الحاج يسرباين وحل خدم من 24 ساعة لا سنتيني شا 80 بدم ورو هذا خصها محل بدم بزاف ان شاء الله. المناسبة يا ضليل غادي لي تحسن نداكوف نمشي ان شاء الله. وشكرا وكنشكر السيد الرئيس واشكر المحاميه والمنسقه الجهوية بجهة مكناس تافيلالت، واشكر الفروع الاربعة يعني التي تم تنصيبها، وسيتم ان شاء الله مستقبلا فتح فروع جديدة في المنطقة. والمهم الاكثر من هذا هو العمل والجديه والديمقراطية، وشكرا جزيلا. ما نقدوش نقولوا بلي هذه الحفلة راه يعني رائع وفوق رائع، يعني ما كاينش sans faute، ما كاينش zéro faute انا بالنسبة ليا. السيد مصطفى عاصم رئيس فرع الوداديه الحسن يعني متطوع مسيره فتح الخضراء بجماعة سيدي المخفي اقليم افران، ليتفضل مشكورا. يعني كنهنيو رؤساء الفروع كيف ما شفتوا كلهم شباب وشباب المنطقة تبارك الله عليه، عنده كل حماس وثقه كبيرة فيهم وعندهم الهم ديال المنطقة ديالهم وعندهم تبارك الله ما يقولوا، لان كانت عندي معاهم اكثر من اجتماع ولقاء فهما عارفين شنو كيطرا هنا وعارفين عندهم واحد الحماس. كنتمنى غير ديك الايادي الخفية اللي كتدخل وكتفشل وناشد السياسيين يخليو الجمعيات عليهم في الثقة، لان كنعرفوا في الدول المتقدمة الجمعيات هما داك القوة الضغط السياسي. حنا السياسي كيبدا ناعس ويبدا يدخل للجمعية، نجيب لك هذا نشتت لك هذاك ندير لك هذا، بغا يخدم السياسي يمشي يخدم بعيد علينا، بغا يتعاون معنا بعيد، حنا جمعويين. اللي بغا يدير السياسة عنده شي انتماء الله يعاونو، ولكن خصنا نفرقوا ما بين العمل الجمعوي والعمل السياسي. كيف ما قال السيد الرئيس مدينا يدين نمدوا ليه يدينا، ولكن باش يجيو يخترقونا باش يجيو يشتتونا هذا ماشي معقول، لان السياسيين حتى انتخابات اجل الجمعيات. سير اسيدي دير المكاتب ديالك ودير الفروع ديالك وخدم منطقتك وخلي الجمعويين ثاني يخدموا. وكنتمنى التوفيق لهاد الفروع ويكونوا في المستوى ويكونوا واعيين بان راه كاين ايادي خفيه اللي ما غاديش تخليهم، ولكن الفيدرالية راها هنا والمنسقه راها هنا والمحامون راهم هنا، كلشي كاين. حنا ما غاديش نتخلاو على الفروع ولا غنتخلاو على الوداديه، ما كلشي ان شاء الله غادي ما غاديش نأسوا هاد الوداديات والفروع ونقول لهم صافي الله يعاونكم. حنا غادي نتبعوا الخطوات ديالهم باذن الله باش ان شاء الله على الاقل ما حققناش 10% نحققوا 20، ما حققناش المهم شي حاجة، المهم نقولوا باللي دارت هاد الوداديه شي حاجة ولا وصلت هاد الوداديه لشي حاجة. وغادي نمروا دابا كنستدعي السيد تخيسي ميمون رئيس جمعية المهاجرين باقليم الحاجب يتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله. نشكركم جزيل الشكر على حضوركم واهتمامكم التي قمتم به نحو هذه الودادية الحسنية لمتطوعين مسيرة الخضراء، ونشكر كذلك المنظمين ديال هذا الحفل، ونشكر كذلك الرئيس، ونشكر كذلك la coordinatrice جنات، ونشكر الكاتب العام وجميع الاعضاء. واللي هو تزعني que je suis très très content. Excusez-moi si je m'exprime en français. اللي عجبني في هذه الطبيعة تمازيغت، واخا après تمازيغت. Ce qui m'a touché، اللي عجبني في هذا الطبع هذا ديال ايت مهيل، وان تبارك الله هذا مناخ. شوفوا هذا ما كاين شيء، ونديروا تكزاس، c'est vraiment. شوفوا الجبال تبارك الله، شوفوا la richesse اللي عطانا الله في هذه البلاد. Il s'agit de travailler. والقضية اللي سمعت الرئيس قال لكم قبيله: je ne veux jamais être caché derrière un rideau. الله يجزيكم، la politique à part et l'association à part. L'association, les gens qui veulent travailler l'association avec cœur. اللي بغى يخدم في الجمعية ماشي بالكلمة قيدني، وملي يتقيد انتهى العمل. الله يجازيكم، l'association c'est un cœur. اللي بغى يخدم، الله يجازيكم، يخدم من قلبه. و l'association الا كان الانسان يخدم من قلبه، اقسم لكم بالله، وقل اعملوا فسيرى الله اعمالكم ورسوله والمؤمنين. ما دام الانسان تيكون من القلب ديالو غادي يخدم، والله العظيم حتى يوصل. ما دام العبد في عون اخيه فالله في عونه. انا اقول لكم نمر، on continue، وان شاء الله on continue، on arrive à la fin، parce qu'il y a un début، il y a une fin. كاين الاول وكاين الاخير ان شاء الله، والاخير هو غادي يكون ان شاء الله بالامتياز. وهاد المؤسسة اللي جات عندكم من بعيد، وتشكروا كذلك جزيل الشكر امام العينين اللي جاء من العيون، هذا بلد بعيد، نشكره جدا. وهذا النظام اللي درنا، الله يجازيكم، اذا بغيتوا تنحيوا ذكرى المسيرة الخضراء لمتطوعي المتطوعي المسيرة الخضراء. نشكركم جزيل الشكر على هذا الحضور ديالكم وهذا الاهتمام اللي اهتمتوا بنا، sans oublier الناس اللي كانوا في اللقاء ديالنا، الناس ديال الحدوث، je les remercie entièrement. شكرا ايمازيغ. بعض الاخوان ديالي توفوا هذه الايام هذه، وحنا الفيدرالية تتعطيه واحد التعزيه، تعزي للاخوين الاخوين اللي ناضلوا وجاهدوا، ونطلبوا الله يرحمهم ويوسع عليهم. سيد رئيس التعزيه، شكرا، البركة في راسك. شكرا. الان عندنا غادي نسلموا شواهد تقديرية للناس اللي كيستحقوا هاد الشواهد. كنعيط للسي بوراكي سليمان يتفضل مشكورا. السي بوراكي سليمان ما كاينش. انا الدكتور بن حداد هو اللي غادي يسلم الشهادة التقديريه ل سي بوعزة. شي صوره معاه، اي صوره. قلبها قلبها قلبها. شكرا لكم. سيدنا شكرا لكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. شهادة تقديرية للسيد الرحيوي عبد الحميد، شهادة تقديرية. زين الرحيوي تفضل. عرفتي علاش؟ باش خليكم تصور دي تصور طبعا زيد. السيد الدمعاني عسو. نبري عبد الرحمن. الله يحفظك، هنيئا لك بهذه الشهادة التقديريه وهذا التقدير اللي الناس عطاوك هذه الشهادة هذه. السيد بوطاهر محمد، شهادة تقديرية ديال السيد بوطاهر محمد غادي تقدمها له الدكتورة ماجدة. أجيدة ميمون غيقدمها له الدكتور العلوي المراني جامعة مولاي إسماعيل بمكناس. السلام عليكم. دابا حيدوا دابا السلام عليكم. ونقولوا يجيبونا عندنا بعدا يديروا بعدا شي شغل نديرهم. حسن الترفيه جمعية ميس موطو غادي يديروا لنا واحد الدورة هنايا، ومن بعد الفرق ديال الاحيدوس يبداو باش وحفله شاي au même temps. وشكرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.